الشمس. ها؟ شلونك سعود؟ اقول هلا لك بيك، هلا هلا. لابس مدني، ليش؟ كيف يعني مدني؟ او انتم ملاحظين اول مرة ما يلبس غترة وعقال. إيه. قولي ما شاء الله، قولي ما شاء الله، طاح حظك، الواحد ما يتطور عندكم لك انتم. اقول ما شاء الله على من هو انت ماكو واحد. أشكالك. يمين يا قلوب تعتيب علي. أنا عدل. غنى عدل، هاي مال علي يمين يا قلب، غنى عدل. علي يمين يا قلوب تعتيب علي ما كان عندي زعلت منك تركي، يلا. اكو حاجة طلعت بالغلط اثناء شيء. يلا جيب رابع يا سعود، جيب رابع. توني فاتح يا اخوان. اخبارك يا كبسوا سعود؟ كبسوا شيري، كبسوا شيري يا عيال. صوته حلو يخبل، هو يغني. والله إيه. غنى عدل، اطربنا ويه من صدقك يعني؟ تسمعون صوت إيه، الكيف حقه ولا لا؟ عصبت قبل، عصبت بسبب البنات، سوى لهن شغله قبل شوية شفصن مصاريني. انت ليش بتسوي شغلات كرستنا في مصاريها؟ سعود كيفك؟ والله بخير. اخوات من بعضين. ارحب ارحب يا انت وين سعود ما مبين؟ فريدوم. كنت مسافر في استراليا، حضرت مباراة النصر. مباراة النصر تلعبون باستراليا؟ ايوه النصر اليوم خسرت البرازيل امام الجركا، شو اسمه ذا؟ النرويج. هالاند هالاند ايه. ايه شتلهم الان، شتلهم شتل. يستاهلون، حرامات طلعت فرنسا، فرنسا مع انه لعبها حلو. اوف يا فرنسا، ايش دخل فرنسا؟ لا، قلت البرازيل. فرنسا البرازيل. البرازيل، اوف اقول لك هالاند اليوم فنشهم. يستاهل. الحكم الاول، شوفوا اذا فزت عليه اتمنى كاس تشيكم. العالم يروح الفرنسا. ارعب فريديز، hello ذا صديقي صديقي. guys ال double double. يا حبيب قلبي، يا حبيب قلبي. علينا الواحد يروح. فريدوم. ال double يا ربع، ال double. اسمعوا خلينا نتكلم، اذا فزتوا انتم تحكمون اثنينكم، اذا فزت انا احكمكم اثنينكم، زهق الحق وضرط الباطل. ثلاث احكام لازم، حكم باطل. مني وحكم من ولاء وحكم من براء. okay guys جولة. والله منور يا القطيف، ادري والله انك صديقي ما تخليني انك المحزم المليان. انا اشهد. لا 10 وردات guys، 5 وردات. ورد ورد ورد. شلونك غلاي؟ اخ. صوتك حلو. صوته حلو. يا بنت الذين يا امنوا. من الذين. كملي كملي. كملي. وشلونك غلاي؟ الله. وشلون دنياتك بلاي؟ آه. شفتي؟ خلينا ندخل. شلونك غلاي. يلا هلا والله. مو قلت لانساك، فهمني اللي صار، شو نسيتك وانت ما ناسيني. كيف الله يفشل عدوي. طيب صح معك والله، هذه معك حق الصراحه. معك حق ولا مش معك حق؟ ايش فيك انت؟ ايش فيكم؟ قسم بالله غير اخلي صديقي الفليرديوم فورديوم صديق، قسم بالله لما اشوركم. غنينا اغنيه كامله بدون يعني ما ايش بالاخير بيها تخربها. مو قلت لانساك فهمني اللي صار، مو نسيتك وانت ما ناسيني. بس. ليش ما يقدر؟ يقول لا تسولف علينا من يسألون. عيون الناس. اموت عنها. كمل. إذا طلعت شمس. اذا طلعت شمس وتمتلي البيت لان شمسي معنا معنا. ما احنا استوينا. لا تسولف علينا من يسألون، عيون الناس لا تحسد عشقنا، وإذا طلعت شمس وتنتلي البيت لين شمسين معنا احترقنا، حضنك يحضن دنيا بديا، حبيبي وغالية عيونك عليا، بسرعة الوقت صاير يخلص وياك، أو أنت وإذا رحت اختنقنا، وإذا طلعت شمس وتنتلي البيت لين شمسين معنا احترقنا احترقنا. لا بقلبه ولا بالعيون، القلب يلك من الجدم للراس، ومرات ارد ابوسك لكن احتار اذا كلك خدود منين تنباس. عيون الناس تحسد كل حبيبي، يردون ابتعيد عنك وعوفك، وإذا طلعت شمس. الحكم الاول قال قلت له لا دقيقه بس أنا بصرف ولد عمتي لان هنا نشبه غصه هنا قسم بالله. الحين يوم تركت لكم الدنيا هذيك اللي شغلتوني نبغى ننام فيها نبغى ننام فيها، وجيت هنا جيتوا تلحقوني هنا بعد، الواحد ما يقدر يبث على راحته. قم مصلح مكيف. قم. خطيه عوفه. الحكم الاول. ايه احنا جولتين قلنا، ما قلنا لا جولة. لا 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 جولتين ما عندكم مستوى، خليني العب معاكم جولتين واستنزف الدعم زي كذا. شكرا فرميدي. يلا يلا يا ابو يلا الدعم. ابو الدعم، يلا شنو احكامك؟ فردوم شكرا يا بعد روحي، والله انك محتاج. الحكم الاول يا حنوش. مع يا سعود خلي رباع نجيب رابع ونلعب جوله ونحكم صدق. راح تحكمنا ثلاثة، ما يصير هذا الطغيان. يعني انت مطرب يعني معروف. لو نازل لك مثلا خلينا نقول 15,000، 5 ب5 ب5، يعني انت حاليا تقدر تحكم 1.5، اما مو 2. 1.5. هسه تقدر تحكم براءة او خلاص يلا يلا جبت رابع يلا. رابع يعني. يلا جيب رابع. انتوا ليش يا اخي منقهرين يا اخي منقهرين؟ خلوني احكمكم يا اخي ترى صديقكم لا ما انا. يصير يعني ما يصير. لازم score. Welcome عبير. هلا والله ومرحبا. اعرفك على اصدقائي الجدد، عراقيات في كندا، عايشين في كندا، عندهم فلوس، اللهم يا بارك. اهلا وسهلا. اعرفك على حنوش، اطلق شاعره في البرنامج، شاعره يعني ما شاء الله عليك. أعرفهم. صوتك عالي. هلا حبيبتي. ارحب هلا يا حبيبتي. عبير، منورة عيني ونظر عيني. احلى guest واحلى بداية guest، ترى دوبي فاتحة، اقسم ترى بالله. تقصدني انا، ترى اني انا احلى واحد. منورين. هاي الوجيه الحلوة، هاي الوجيه الطيبة، هاي الوجيه الزينة. قصدك ما قلت الكلام الا يوم. ما حل... انا قاعدة، انا ما حكيت، انا ما حكيت عليك هسه انا. في حاجة قلت تقصديني انت، واضح عليك. اعوذ بالله، اعوذ بالله. يلا يا حنوش. هاي سويتين نكبس ونشير. يا عيال. اول قبل لازم دبل. دقيقة. منورين الكل. هو كل من الكل. سمعتني يدي الله. سيدي واقف انا بابك، يمين كلك حنا، حضرتك اذرف دمي يا سيدي واشكي الزمان هو كيف. يا اخي دقيقة، هذه خربت والله، والله خربت من حالها والله، شوف. هاي اغنية شنو اللهجة هاي؟ وانا جيتك معتلي لقبتك روضة جنة، جيتك وشايل دمع من الزمان طول السنين، تكشفيه مو من علي جهل وصي وام البني. دوبي فاتحة لسه. انت لي لعل دواء ولي يقصدك انت المعين، انت كاشف الكروب يمك جبت قلب الحزين، صد علي يا ابو الوفا يا ابو العليم والمعرفة، صد علي يا ابو الوفا يا ابو العليم والمعرفة، يا الرضا يا مولاي، يا الرضا يا مولاي. الحكم الاول. Thank you. احترم، لا احترم الوقت بعد. يا اخي ايش فيكم؟ احترم الوقت، احترم الوقت، احترم الوقت. Guys ورد. حنوش ورد ورد. ورد يا Guys، حلوين. اللي يعني حطوا يمنا ورد بعد حنوش. ثلاث وردات، ثلاث وردات. ورد يا يا ربع، شباب، ثلاث وردات. ورد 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 ورد. وردة وردة. بعد ورد. ال double، على ال double، على ال double، اول ما يفتح ال double. ايش فيكم انتم ورد ما جبتوا، شلون تفوزون؟ اقنعوني. جبنا ورد. يا رب. جبنا ورد. انا ورد ابيض شكلي جميل. بنات نشير. قاعد نكبس ونشير لهم انتوا ال double. ال double. ال double. جعفر ترى فزت عليكم جول اللي راحت، يعني اذا فزت هذه خلاص direct نحكم. قول يا رب يا مستر. يا حبيبي يا كويت، شكرا. شوفوا الحكم الاول، نقول احترم الوقت، احترم الوقت يا ابو، ما ظل بيها وقت، ما ظل بيها وقت. كل مرة اقول لك احترم الوقت بس ما حكيت. الحكم الاول. احترم الوقت. يا جماعة تكبيس share. تحطون صورتي عندكم كلكم ثلاثتكم، حتى عبير معاكم، تحطون صورتي عندكم خلفية في الواتساب. في الواتساب؟ اي في الواتساب صورة عرض. لا يا ربي. خلاص انت يعني مرة يعني كانك كل غير الواتساب. ايش؟ احط لك اياها، احط لك اياها تيك توك، okay واتساب. خلاص. تبند حسابك بالتيك توك حجية. ليش تبلج جاثوم؟ انا ترى بني ادم. يا رجال ما تعريف يصير. هوية. تعريف هوية بالضبط. تعرف هو لا ما يجوز، كذب كذب. لا والله هذا تعريف القديم. اللهم فتح. يلا guys نكبس ونشير حبايب. طشرنا الوقت، طشرنا الوقت، ما جنا ملومين. يا هو اللي حسدنا، يا هو اللي حسدنا وصابنا بعينه، ما ذينا حد لا حسدنا الناس، رضينا بوضعنا وما بينا، ما أذينا حد لا حسدنا الناس، رضينا بوضعنا وما بينا. طشرنا الوقت ما كنا ملمومين، يا اللي حسدنا وصابنا بعين، ما أذينا حد لا حسدنا الناس، رضينا بوضعنا ورغم ما بينا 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 بينا. دعوة. ادفع اسمي. ينكر طيبتي وينكر عشرتي، ينكر طيبتي وينكر عشرتي، ينكر طيبتي وعشرتي. شوفوا لكم اي حكم نفذوه يلا، ولا ما ارحم. شنو هو الحكم؟ صدق صدق صدق. صفر. مشيت ورضيت وقلت بالكتوب، بيني وبين الزاد والله يهديه، شريت بروحي لاجل سنين ضحيت عمري، قلت يستاهل انطي سنين. انا مستانسه، انا تفاجئني، انا هنحكم معاهم ليش؟ انت ما صفقتي ويانا؟ لا لا ما صفقت، انا اشوف عيني ما صفقت. نبدي لاعبين نبدي. حتشقلب عادي، اقوم اتشقلب الان عادي، ما عندي مشكلة. يابا نفذنا. جايز والله. لا ما نفذت، انتم كذابين. والله اقوم اتشقلب والله. تريد تعيد الجولة تتأكد انا راح ننفذ مرة ثانية. يلا صار، ابغى ابدا جولة كلكم تصفقون جولة كاملة. لا لا. لا لا الحين مو تصفقون، تبكون تبكون بس. انا بشي. خبر فززني من النوم لما انقالوا ومسافر، ابشرك ميت من اليوم لان ما طول البكر، بقيت ابكي بكي المهموم بكي المكسور لا خطور، طاف من قهر مصدوم بدونك ضايع وحاير، بدونك ضايع عفتني. مثل الليل بالحب بلياك مو قادر، خبر فززني من النوم لما قالوا مسافر، لما قالوا مسافر. ابكوا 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 كلكم، ابكوا رب الكعبة اللي ما يبكي لا ما سامحه والله. والكمبوتين واحد عندي دمعة. ها شوف شوف. اي ابكي زين ابكي زين. الله تعالى. عفتني بلا وداع شلون عني شو صاير. انا شو صار دايب بحبك. الله قلبي دايب في عمق. اسمع. انتبه انتبه. قلبي دايب في حبك وانت دايب في حبي، ويلي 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 ويلي. الله والله. تعال مغرب. على الباب يخاف. لا احد يعني الله لما انطاك الموقف. قلبي دايب في حبك وانت دايب في حبي. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. انتم قسم بالله انكم قاطعين ارزاق يا الله اخي. هو اختصك وطاك هالصوت الحلو هذا، ايش مالك قاعد تشفص يا فيه؟ اخي قاعد اسمع اغنية انا احبها يا قلي اخي، مو إيش فيك؟ شرط اغنيها يا اخي. يعني صدق انا لو عندي موهبتك كان هسه بس 24 ساعة اغني عدل. انا المفروض اني مركز على موهبتي وما دخلت معاكم. كان.